ما شفتوا للخير. الله لا يوفقكم. واخيرا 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 جبتها، دخيل الله انا. ياه لك يا جميلة، لك يا جميلة، تعي لهون، وينك انت؟ وجيبي لي معك كاسة عصير، نشفان الريق شيتي، تعي يلا بسرعة تعي. دخيل الله، الحمد لله الحمد لله يا رب الحمد لله. لك تكرم عينك ان شاء الله بتقبرني. لك خير خير، شوفي شو صاير معك؟ شوفي شوفي يا جميلة، جبت الإقامة الذهبية وأخيرا. عم تمزح؟ لك ايه والله هي بدها زلغوطة. لا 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 ليش؟ لك ايه زلغطي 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 وخلي العالم كلها تسمع وتفرح. لك مو بس تزلغطي، لك بدي اياكي تفرحي وتعبي الدنيا كلها فرح. ليكي اليوم بتعزمي اهل الحارة كلياتهم لعنا على البيت، بدي اياهم مجموعين هون كلهم، بس لا تقلي لهم ليش. وليش ما خبرون؟ بدي اياها مفاجأة، تمام؟ فهمتي علي؟ بدي اعمل لهم اياها هيك surprise مشان يعرفوا مين هو جارهم مفيد وشو بيشتغل. ومن ناحيتي رح اعمل سفرة حلو من تحت ايديا يا نور عينيا. لا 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 لا، استر على الاخت شيتك، لا تعذبي حالك ولا تتعبي حالك بشيء، انا عامل حسابي وجايب معي الحلويات، ماشي؟ بدك العالم يطفشوا من البيت؟ ليش شو قصدك؟ حلوياتي ما بتتاكل؟ هلا هي اذا وقفت على ما بتتاكل نص مصيبة، بس انهم لا بيتاكلوا ولا بينشموا كمان. يلا روحي لحقي اعزمي الجيران، يلا. ماشي. يلا. لك دخيل الله انا، يسعد رب الامارات. الله الله، انطيه لكزس، انطيه داو، الله يخلينا ضبيه ولاو. تقبرني على الشبوبيه ويخلينا الاقامة الذهبية. يا عيني يا عيني. أطال الله بعمرك يا سماحة الشيخ. لا هي رفيقي رشاد قايل هذيك اليوم ب post له عم يتمنفخ ويبروز حاله، ما بدي هلا اذا اشوف الفيديو يقولوا والله عم قلده انا، لانه انا تارك الدنيا كلها وما عندي غير رشاد لحتى قلده يضرب بشكله. بنلاقي صيغة ثانية. تحية إجلال وإكبار وتعظيم وتبجيل لسماحة الشيخ. إيه ها هذا الحكي. أنقل. شو صار معك؟ لك شو عم تعمل هون؟ الجيران صاروا برا. انت دائما بتجيني بالوقت الغلط، عم زبط بروباغندا وهيك مشان انشره على الفيس، وتحية إجلال هيك لسماحة الشيخ مشان نتشكروا على الإقامة الذهبية. بالله إيه هلأ مو وقتها، العالم صارت برا ولهلأ مو فهمانين ليش انهم اجوا. لك خلصنا. يلا روحي روحي هلأ بالحقك. لا تطول. يلا ماشي روحي قعدي معهم. إكبار وإجلال وتعظيم وتبجيل لسماحة الشيخ. هلا بالخميس، هلا هلا هلا. حبيبتي أيوة. حاكي شي على جارتنا؟ لا والله ماني حاكي شي. بعرفك بتقري كثير. هلا انا بقر؟ لتكوني حاكي مع سماية عن جارتنا جميلة وموصلت لها انك حاكي عليها. ماني حاكي شي، لا تبلش فيني هلا. اكيد اكيد. لا تحطيني بمواقف وسط ما بشع مع الجيران. إيه خلصنا بقى. إيه لانه مالهم بالعادة يعزمونا. يا ميت اهلا وسهلا بجيران الرضا، شرفتوا. الله يخلينا اياك يا رب. سلم ايديكي. تفضل جاري. يسلموا هالايدين. يا ميت اهلا وسهلا، نورتونا. خليني اياك منورة بوجودك والله. خليلي. كيفك؟ كيف السيد جارنا؟ شو اخباركم؟ يا ميت اهلا وسهلا. الله يسلمك. اهلا وسهلا. يا هلا يا هلا بجار الرضا، يا welcome، يا مراحب، يا نورتوا، يا اشرقتوا، يا شعشعتوا. وطمني ان شاء الله لقيت وظيفة تليق بمقامك العالي. الله على قلبي، سمعانا يا جميلة، جيراننا الموزمبيقيين قاعدين يحجون بالخليجي. العاد افتتحت مشروعك الخاص يا معود. هاي بدها احتفالية ولا شنو؟ شنو؟ يعني الحقيقة هي قصة يا جارتنا، ما هي قصة مشروع جديد. القصة قصة أمك يا بعد قلبي، لازم ننهيها. يا أنا بالبيت يا هي. أمك يا عيني ختيارة مستوية، عمرها بحدود 100، سنتين بوجهنا بالبناية مرمية. صح لسانك يا محمد، صح لسانك. احكي لي، كلبي رح يحترق. احكي لك؟ راح احكي لك، احكي لك محاشي ولا احكي لك يا برك؟ بي اغنية كانت تقول شردي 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 احكي لك عن هالشايب، ما هو بجيلك ما هو بجيلك ما هو بجيلك. الحقيقة يعني انا جايب لكم هذا الحلو. اشهد بالله يا جار ما لك يمين تحلفني، طرقت مشوار حفيا على الاقدام وسيرا على الركب من هين لحمص. الله يصلحك يا الجار، ليش ما اخذت طلعت على الجمل؟ لانه الجمل بما حمل، الله يعينه. تفضلوا. مشكور مشكور. واقول بعد بي هذا التمر، يا ريتكم من يم بيتنا تمر عشان ما يلحقكم النمر. شنو قاعد يتحرك المحرك بقلبك؟ تفضلوا هذا التمر، ما في شيء من قيمتكم. تفضلوا. هذا الحلو والتمر حقيقة يعني هو حلوان حصولي على الإقامة الذهبية بدبي. انطيها انطيها الرش طال عمرك. انا طيحت لكزس. وقلت يعني حبيت يعني اجيب حلوان واحليكم ونتونس بيكم. شو بهون؟ شو صار لهم كأنه ما فهموا؟ اقول حصلت على الإقامة الذهبية هذه من دبي. لك شوفي شو عم بيصير معهم؟ ما بعرف، معقول ما عم يفهموا علينا؟ قال لهم اياها بالانجليزي؟ بالانجليزي. لغتي فرنسي انا نسيت. هذه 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 إقامة ذهبية، يعني ميزات، دبي، سفر. هاي الإقامة الذهبية، خليني أحكي وفهموا بقى. هاي الإقامة الذهبية صارت شغلة كتير قديمة ومعتة وما ضل حدا ما معه إياها، يطعمك الحجة والناس راجعة. جارنا. ايه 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 لا تطلع هيك، يعني هي جذبتك جار انت بدك تبطلها. والله لو رايح متكلف عوض ما تجيب هدول بشغله تفيد البيت، لو جايب قنينة فلودالين شاطفين ناح البيت كان اشرف لك من هذا الحلو. شو يعني؟ شو يعني؟ وانا اللي مفكر حالي عامل لي شي قصة شي معجزة. اهلين جار. ايه جار؟ أهلين. زراف زراف التمرة من وين جاي؟ خلي تمرة. لك انا بالوقت اللي جبتك ما شفته للخير، الله لا يوفقكم. عود جار وين رايح؟ جار؟ بدك تحلى معنا؟ يا حوينة المصاري اللي حطيناهم حق هالحلويات. كلي تمر امسكي تاكلي جارتنا؟ طرايا التمرات ها؟ صحتين وهنا مطرح ما يسري يمري.